ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب. وأذكر فيما أذكر أنني زرت أنا وأحد المشايخ في الرياض ثريا من الأثرياء نطلب منه أن يتطوع بالتبرع في مشروع خيري، وكانت في فصل الشتاء الزيارة في الليالي الباردة القارسة، فلما جلسنا معه وافق جزاه الله خير على التبرع بالمشروع كامل وودعناه. وقبل أن نخرج قال لنا: يا مشايخ أنا عندي مشكلة حلوها لي. كنا خير. قال: يرب عنا والله ما أنا. يقول: والله إنه يذن الفجر وأنا أتقلب على فراشي ما عرفت طعم النوم. قلنا: ليش خير في مرض؟ قال: لا، لكن أموالي في الشرق والغرب والشمال والجنوب والسماء والأرض والبر والبحر، وكل ما حليت مشكلة جت مشكلة ثانية، وطول الليل وأنا وراء المال. قلنا: أنت اللي عذب نفسك، وش يسوي بك؟ لكن تريد أنه يسلم منك تسلم من هذا المرض؟ قال: نعم. قلنا: علق مالك بربك حتى يتعلق قلبك بمالك المعلق بالله، اكنز هذا المال عند الله. قال: جزاكم الله خير. وخرجنا من عنده ومررنا ونحن خارجين على رجل من العمال يعمل حامل يحمل الأثقال في السوق، وقد جمع الحبل الذي يربط به الأحمال تحت رأسه، وبسط تحته كرتونا، ونام ومد أرجله، وله شخير نسمعه على بعد أمتار في غاية النوم. هذا أبو الملايين ما يجيه النوم، وهذا أبو كرتون نايم 24 قراط. أجل المال سعادة ولا عذاب؟ عذاب. وتعال تشوف هذا الفقير بالصباح إذا قام وش يفطر؟ يأخذ له 3 أقراص على صحن تميس يعسفها مثل البعير، وذاك التاجر يفطر حبوب ويتغدى حبوب ويتعشى حبوب. أجل ما قيمة المال؟ أرقام بس، أرصدة، لكن هل يحقق سعادة؟ لا. أفواه تشرب من وحي الرحمن، وربك يمنحها